خلي بالكم من الفرق بين الكلمتين دول، كلمة لوز وكلمة لوس. كلمة لوز باللي هي او اس دي بتنطق لوز ز ز بصوت الز، ودي معناها يفقد او يخسر. فقول مثلا I always lose my shirt buttons، يعني دايما بخسر او بضيع ازرار القميص بتاعي. طيب كلمة لوز التانية دي معناها واسع او حاجة اللي هي مش ماسكة نفسها كويس، مش مربوطة كويس. فقول مثلا I lose my shirt buttons because they are loose، لان هما مش ماسكين كويس. وكمان بتيجي بمعنى حاجة مش مناسبة، حاجة واسعة على جسمك أو مش ماسكة على جسمك. فتقول مثلا loose t-shirt، a loose t-shirt يعني t-shirt اللي هو مش ماسك على جسمك كويس أو واسع. ما تنسوش بقى تابعوني عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة، وكمان ما تحرمنيش من اللايك والشير بتاعكم. سلام.